طابلو. غادي نطرقو الاول طابلو لو بلان لينيير. بالنسبه لو بلان لينيير ولو بلان ديغريسيف غادي نخدموهم سيغون دي زيكزام ناسيونال، يعني غادي نشدو واحد ليكستري من اكزام ناسيونال وغادي نحطوه عندنا. بالنسبه لو بلان لينيير غادي نشدو ليكستري ديال ليكزام ناسيونال ديال 2017 اللي غادي يبان لكم حاليا. دونك كما كتشوفوا هذا هو ليكستري ديالنا وغادي نحاولوا اننا نحطوه عندنا هنا. الوغ لو بلان دامورتيسمون ديالنا كالتالي، عاطينا فقط 77000 درهم. هاد 77000 درهم كتغوبريزونتي ليا لانويتي ديال اخر عام اللي هو 2016. دونك نشوفوا قال لنا امتى دخل في 2011 في شهر 8 مزيان، يعني امتى غادي يولي توتالمون امورتي. انا اللي دخل عندي في 2011 في الاصل خاصو يولي توتالمون امورتي في 2015، لكن الا افترضنا بلي دوز 12 شهر في كل عام، ولكن هنا ما دخل حتى شهر 8، يعني في 2011 دوز عندي فقط 5 موا. دونك هاهي الوغ غادي نجي ل 2016 وغادي يدوز فيها لو غيست باش يكمل 12 شهر. سيتادير 2011 دوز 5 شهور، شحال باقي لي باش يكمل 12؟ غادي نديرو فقط 12 ناقص 5 غادي تعطينا 7. دونك في 2016 غادي يدوز عندي 7 شهور. الوغ حنا عرفنا شحال من شهر دوز عندنا في 2016. هاهي 7. 2015 12 شهر مزيان. هما عطينا لانويتي ديال 2016. دونك هاد لانويتي يمكن لي نجبد بها هادشي كامل. كيفاش؟ اول حاجه غادي نحتاج هي نجبد لا فالور دونطري. علاش نحسب لا فالور دونطري؟ حيت الا حسبت لا فالور دونطري نقدر نكمل كلشي. الوغ باش نحسب لا فالور دونطري انا شنو عارف؟ عندي القاعده الاصليه الدوطاسيون كتقول لي باللي الدوطاسيون شنو كتسوى ليا لا فالور دوريجين فوا لو طو فوا ان سور 1200. دابا انا كنقلب على هذه لا فالور دوريجين. الوغ شنو عندي؟ لا فالور دوريجين كتسوى لي هاد لا دوطاسيون. لا دوطاسيون دوك نعوضوها بالمونطون ديالها اللي هو 77000 درهم، نضربوها في هذه كانت هنايا قسمه غادي تولي هاد الجهه ضرب دونك فوا 1200 قسمه لو غيست شنو بقى ليا لو طو ان. بالنسبه لو طو هما قالوا لينا 5 دونك لو طو غادي يكون هو 20%، كي درنا ليها 100 سور 5 هادشي بالنسبه لو طو. دونك غتعطينا 20%. ها هي نحطو 20 ونضربو في ان. بالنسبه لان ها حنا حسبناها 7 شهور غتعطينا القيمه ديال 660000 درهم. ها حنا حسبنا دابا لا فالور دونطري. دونك نحطوها هنا وهنا حيت حنا خدامين على اللينيير. دونك لا فالور دونطري كتبقى نفسها 660000 درهم. حنا فاش خدامين اخر عام، دونك اخر عام غادي يولي توتالمون امورتي. الوغ الا كان اخر عام يولي توتالمون امورتي دونك الكيمول شنو خاصو يساوي ليا؟ لا فالور دونطري. علاش؟ حيت قلنا توتالمون امورتي. شنو هي توتالمون امورتي؟ رد فلوسو كاملين. دونك انايا 660000 راه هي الكيمول ديالي ديال اخر عام. حنا نحطوها هنا. بالنسبه للفينا ديال اخر عام غادي تكون هي زيرو. علاش غادي تكون هي زيرو؟ حيت قلنا بلي توتالمون امورتي يعني ردينا فلوسو كاملين. الفينا كتبريزونطي ليا شحال باقي ما رديتش. دونك انا باش نعرف شحال باقي ما رديتش، انا في اخر عام راني رديت كلشي دونك ما بقى ليا والو، سيتادير زيرو. وباش نتاكدوا غادي نديروا لا فالور دونطري ناقص الكيمول تعطينا زيرو. دابا لا بغينا نحسبوا لانويتي ونحسبوا الكيمول ولا فين، غنبداو بعدا بالكيمول ديال العام اللي فات. انا شنو عارف؟ باللي كندير الكيمول ديال العام اللي فات زائد الدوطاسيون ديال هذا العام. سيتادير الكيمول يعني الا بغينا الكيمول ديال 2016 ما هو الا الكيمول ديال 2015 زائد لا دوطاسيون ديال 2016. الوغ انا عندي الكيمول ديال 2016 وعندي الدوطاسيون ديال 2016. دونك غادي هذا هو اللي كنقلب عليه. الوغ هذا غادي نردو لهاد الشيء. سيتادير كان هنايا الدوطاسيون كانت بوزيتيف غتولي هنا نيجاتيف، يعني غادي نردها بالناقص. دونك اون فوا ردها بالناقص ندير 660 ناقص 77000 درهم غتعطيني القيمه ديال 583000 درهم. نحطوه انا حطيناه. دابا غادي خصني نحسب لانويتي. باش نحسب لانويتي تو سامبلومون نطبقوا القاعده ديال الدوطاسيون. يعني باش نطبقوا دابا القاعده ديال الدوطاسيون دونك بالنسبه للدوطاسيون غادي نديرو دوطاسيون كتسوى لينا لا فالور دونطري اللي هي 660000 درهم نضربوها في لوطو اللي هو 20 ونضربوها في 12 شهر ونقسمو على 1200 تساوي لينا القيمه ديال تساوي لينا القيمه ديال 132000 درهم. ها هي نحطوها هنا 132000 درهم.
دابا اون فوا حسبنا هذا تبقى لنا لا فينا باش نحسبها شنو غادي ندير؟ لا فالور دونطري ناقص الكيميل غتعطيني 77000 درهم. هاد 77000 درهم لاحظوا هي نفسها هادي لانويتي ديال العام اللي فات العام الاخر. علاش؟ حيت حنا شنو كنبريزونطيو؟ فينا كتبريزونطي ليا شحال باقي ما رديتش. دونك 77000 درهم هي اللي ما رديتش في 2015. الوغ 2016 خاصني نرد كلشي، خاصني نرد كلشي داك المونطو. دونك 77000 درهم اللي كانت بقات ليا خاصني نردها في 2017. داكشي علاش حطيناها. وهكذا غادي نكونوا سالينا مع لو بلون لينيير.